سفير الدنماركي عم بزور طفا الجنينة garden. توني كرم عم بيخبروا عن cloning عم بيعملوا لل strawberries.